عسلامة، مرحبا بكم في البارتي 3 من ريفيزيون الجبر. في الفيديو هذه باش نحكوا على ديترمينون ديفينيسيون جينيرال. باش نعرفوا ميثود جديدة كيفاش نطلعوا الانفيرس ا موان زان لي ماتريس. باش نعملوا كيلك ديترمينون بارتيكولير كيما ديترمينون دي فاندرموند. باش نحكوا زادا على سيستيم لينيير ريزولوسيون وحاجات اخرين. وفي الاخر باش نعملوا ابليكاسيون اكزرسيس صغير على سيستيم لينيير. اون كومونس. ديترمينون اون ديمونسيون فيني. Définition. Si A est une matrice A et J appartient à MNK, alors déterminant de A, c'est la somme sigma appartient à Sn, signature de sigma, produit من I égale à 1 jusqu'à N de AI sigma I. هذه définition générale تاع déterminant دي الماتريس. هذه فاش نستعملوها مثلا؟ نستعملوها مثلا باش نبينو continuité de l'application déterminant. انتوما تو مازلتو ما تعرفوش معناها continuité دين application déterminant مثلا. دونك العام الجاي ان شاء الله كي تقروا التوبولوجي ولا تقروا فونكسيون فيكتوريال حتى تحكوا تعرفوا كيفاش تبينوا ديترمينون كونتينيو. Sn désigne le groupe symétrique والسينياتير دي سيغما désigne le signataire de la permutation sigma. هذوما نورمالمون تقراهم في الجروب في شابيتر الجروب سيمتريك وما نستحقهمش برشا جيست في الديفينيسيون تاع ديترمينون. كي ناخذوا U اندومورفيزم من L de E. الديترمينون دو U سي لا ديترمينون تاع الماتريس نتاعو في ان باز كيلكونك من E. نفس الحكاية كيما عملنا مثلا في التراس تاع الاندومورفيزم هو نفسه التراس نتاع الماتريس نتاعو في ان باز كيلكونك دو او. سي une formule théorique هذه نتاع ديترمينون s'utilise rarement mais reste utile par exemple pour montrer pour tout m appartient à m k. هذوما حاجات في الديزيام اني قلت لكم كيما الكونتينيتي نتاع ديترمينون نستعملوا فيها الفورميل هذه. on passe développement des déterminants de A selon sa quatrième colonne. باش نعملو développement suivant une colonne ولا suivant une ligne. كيفاش نعملوه؟ le déterminant de A c'est la somme I égale à 1 jusqu'à n moins 1 puissance I plus k AIK دلتا IK. دلتا IK شنو هذاك؟ دلتا IK هو المينير دوردر IK. اش معناها مينير دوردر IK؟ يعني تجي الماتريس نتاعك تجي للديترمينون نتاع الماتريس نتاعك وتجي تنحي الليني نيميرو I والكولون نيميرو K وتخلي الديترمينون نتاع الماتريس اللي بقات دوردر n-1 معناها obtenu à partir de A en éliminant la ième ligne et la quatrième colonne. جيست تشطب ième ligne والكايام كولون تتحصل على ديترمينون دوردر n-1 هذاك يتسمى المينير دوردر إيكا. باهي معناها الديترمينون هو السوم من I إيكال 1 jusqu'à n moins 1 puissance I plus k AIK دلتا إيكا. هذاك كيفاش تطلع ديترمينون بالديفلوبمون سيلون ان كايام كولون. باهي هذه اون براتيك نستعملوها بور كالكولي دي فالور بروبر ابارتير دي بولينوم كاركترستيك. هذه كالعادة في الديزيام ماني تشوفوها. ديفلوبمون دي ديترمينون دي A سيلون سا كايام ليني دالا مش كولون. باهي نفس الحكاية جيست باش تولي لنا ا كا اي في دلتا كا اي ودلتا كا اي كالعادة هو المينير دوردر كا اي اون سيبريمون اون سيبريمون من الديترمينون تاع الأ الليني نيميرو كا والكولون نيميرو اي. Les déterminants est une fonction est linéaire alternée en fonction des colonnes ou des lignes de A. Mais ne change pas en ajoutant à une colonne respectivement une combinaison linéaire des autres colonnes. Mais il بدلش الديترمينون نتاع A كي نزيدو une colonne ولا نزيدو combinaison linéaire من les autres colonnes. Déterminant نتاع lambda fois A هو lambda puissance n fois déterminant de A ou n la taille de A. Déterminant نتاع transposé de A هو نفسه déterminant de A. Déterminant نتاع A fois B هو déterminant de A fois déterminant de B. هذه relation مهمة ياسر. déterminant نتاع A fois B déterminant نتاع A fois déterminant de B. B A est inversible si seulement si déterminant différent de 0 مش égal 0 هذه غلطة. A est inversible si seulement si déterminant de A différent de 0. Ok, dans ces cas A moins 1 égale transposé du comatrice de A c'est le déterminant de A. معناها لنا
عرفنا ميثود جديدة كيفاش نطلّعوا الأ-1، تعمل الترانسبوزي نتاع الكوماتريس دي A تصير ديترمينون دي A. باهي الكوماتريس دي A شنهي؟ الكوماتريس دي A هي -1 puissance I plus J في الدلتا إي جي، هذه هي الكوفيسيون نتاعها. الكوفيسيون نتاع الكوماتريس دي A هما -1 puissance 1 -1 puissance I plus J في المينار d'ordre IJ avec delta IJ les mineurs d'ordre IJ. واضح. déterminant particulier. كان ال A matrice triangulaire alors الديترمينون نتاعها هو البرودوي نتاع coefficient diagonaux valable en particulier pour A diagonale خاطر كان هي triangulaire donc diagonale. كان diagonale bien sûr تكون triangulaire العكس. باهي matrice triangulaire par bloc. déterminant نتاع matrice triangulaire par bloc A B C 0 هي déterminant نتاع ال A fois déterminant نتاع C. زاد هذه لازم تعرفوها. Si généralise pour plusieurs blocs. déterminant de Van der Monde هذا déterminant classique. يسألك عليه لازمك تعرف هذه الريبونس وحدك معناها. نورمالمون لازمك تعرفه معناها لازم تكون شفته مرة. فان der Monde نتاع لامدا 1 لامدا 2 جيسكا لامدا بي هو déterminant بالفورمة هذه 1 لامدا 1 لامدا 1 puissance p moins 1 1 لامدا بي puissance p moins 1 كالعادة لأن 1 لامدا 2 جيسكا لامدا 2 puissance p moins 1 هكاك. الديترمينون هذا نورمالمون نعملوه سو فورم دين ابليكاسيون. كيفاش نحسبوه؟ يطلع البرودوي من I inférieur strictement à J entre 1 et P de lambda I moins lambda J de lambda J moins lambda I. Ainsi, la matrice Van der Monde est inversible si seulement si les lambda I sont des alliés distincts. باش تكون الديترمينون مش زيرو يلزم اللامدا J différent des lambda I quel que soit I J dans un P. هكاك يكون الديترمينون différent زيرو دونك الماتريس نتاعك inversible. Je pense واضحة. On passe. باهي توا باش نتعدو لسيستم linéaire système de Cramér. Définition. Un système NPR est dit de Cramér, on dit aussi cramérien, si seulement si n égale à p égale à r. Un résultat immédiat est S est un système de Cramér si seulement si A appartient à GLN des cas équivalent déterminant نتاع S différent de 0. ساعة شنيا ال A و شنو هو الديترمينون نتاع ال S ساعة. باهي ال A يكون عندك ماتريس يكون عندك سيستم لينيير يكون équivalent زادا en notation matricielle يكون équivalent AX égale B. باهي ça un système de Cramér admet une solution unique une seule solution. En particulier, un système de Cramér homogène admet une seule solution, à savoir la solution nulle. Ok. Bien. Dans le théorème qui suit, on note C1 jusqu'à Cn, les colonnes de la matrice A. Théorème 3, formule de Cramér. Soit S, AX égale B, هذه هي الفورمة matricielle اللي نحكي لكم عليها، معناها أي سيستم لينيير أي سيستم لينيير تنجم تكتبو sous la forme matricielle AX égale B. Un système de Cramér a une équation, soit x0 égale xi, i entre 1 et n, appartient à un des cas. L'unique solution des systèmes S. Alors, quel que soit i appartient à 1 n, xi égale delta i sur delta. باهي هذوما يعطونا لي سوليسيون نتاع السيستم. تو احنا باش ناخدو الاكس زيرو لينيك سوليسيون نتاع السيستم هذا سو لا فورم ماتريسيال، والاكس اي هما لي سوليسيون نتاع السيستم لينيير اللي كنت انت كاتبه في الاول مش بالفورم ماتريسيال. باهي الاكس اي كيفاش يطلعوا دلتا اي اكس اي كيلك سوا اي ابارتيان ان ان هو دلتا اي سير دلتا. الدلتا شنو هو الديترمينون نتاع الا. الديترمينون نتاع الا هي الماتريس هذه، هو نفسه الديترمينون نتاع لي فيكتور كولون. اللي ديترمينون دي سيستم اس هو نفسه الديترمينون نتاع الا هو نفسه الديترمينون نتاع السيستم اس. باهي اي بور توت اي ابارتيان ان ان الدلتا اي هو الديترمينون هذايا نفسه، اما شنو بدل فيه نزيدو معناها نبدلو الكولون نيميرو اي حاجتنا دلتا اي شفتها اكس اي ايجال دلتا اي سير دلتا. الدلتا اي هو نبدلو الكولون اي في الديترمينون نتاع الأ، الكولون إي نبدلوها بار بي. البي شنيا هي هذيك اكس إيجال بي، البي نمشي نحطوها في
في بلاصة الكولون نيميرو إي في الديترمينون نتاع الA هكاك يطلع لنا دلتا إي، ومنها هو نطلعو الإكس إي، إكس إي إيكال دلتا إي يصير دلتا. باش نعمل إكزومبل تفهم واش معناها وكيفاش، ساهلة الحكاية راهي. باهي، إكزرسيس résoudre dans C les systèmes S système كيما هكا x plus y plus z égale j au carré x plus jy plus j au carré z égale à j x plus y carré y plus jz égale 1 où j égale exponentielle de i de pi sur 3 معروفة j. باهي solution déterminant du système S et باهي الماتريس A شنيا هنا؟ هي 1 1 1 1 j au carré 1 j au carré j هذه هي الA. الديترمينون نتاع الA هو نفسه الديترمينون نتاع système S اللي هو نفسه هذا دلتا سميناه. الدلتا هذا كان تلاحظوا كان نرجعوا لتالي لي ديترمينون نتاع الفاندرموند كيفاش الفورمه نتاعو 1 لامدا 1 جيسكا لامدا 1 بويسونس بي موان 1 كيف لا 1 لامدا بي جيسكا لامدا بي بويسونس بي موان 1. تو نرجعوا لتالي ليكزرسيس كان لاحظوا لنا اللي الدلتا هو نفسه فاندرموند نتاع 1 جي او كاري اللي هو نعرفوه البرودوي نتاع اي انفيريور سيكتومون ا جي نتاع لامدا جي موان لامدا اي هكا ولا. دونك هو البرودوي جي موان 1 فوا جي او كاري موان 1 فوا جي او كاري موان جي. هذايا برودوي دي فاندرموند هذايا الديترمينون دي فاندرموند كيفاش يتحسب بار ديفينيسيون. دونك نعمل الكالكيل نتاعي تطلع لك 3 في جي او كاري موان جي اللي هي ديفيرونت زيرو. دونك ديترمينون ديفيرونت زيرو دونك سيستيم ايت ان سيستيم دي كرامير بار ديفينيسيون. تبدا الديترمينون تاع ا ديفيرونت زيرو دونك السيستيم تاعك اي دي سيستيم دي كرامير. Et admet donc un seul triplé solution x, y, z. Les formules de Cramer fournissent par linéarité par rapport à la première colonne delta x égale j au carré j1. باهي ساعة شنيا معناها حنا تو باش نلوجو على السوليسيون باش نلوجو على الاكس و y و z سميناهم احنا دلتا اكس دلتا y دلتا z. اش قلت لكم انا كيفاش نطلعو دلتا اكس؟ باهي لا باش نطلعو الاكس والاي و z. الاكس والاي و z كيفاش نطلعوه؟ الإكس إيجال دلتا إكس سير دلتا. الدلتا إكس شنو؟ سمينا بكري في الديفينيسيون سميناه دلتا إي. باهي الدلتا إكس هو الديترمينون نتاع الأ جيست الكولون أن نبدلو فيها البي هنا شنيا هي جي أو كاري جي أن. دونك نجي في الديترمينون نتاع الأ هذا نحط في بلاصة الكولون أن نحط في بلاصتها جي أو كاري جي أن هذا يعطيني دلتا إكس. باهي نعمل الكالكيل نتاعي يطلع زيرو car si 1 égale à C3 si 1 égale à C3 يبدا عندك ديترمينون ثم دي كولون كيف ولا كولون يقال زيرو ولا حكاية هذيك وقتها راهو الديترمينون طول يطلع زيرو خاطر هكاك تولي ماتريس ماهيش انفرسيبل اصلا. دونك اكس يقال زيرو علاش اكس يقال زيرو اكس يقال دلتا اكس سير دلتا ما قلنا والدلتا يقال زيرو دونك اكس يقال زيرو كالعادة مع البي نمشو نحسبو الدلتا ايكغيك. الدلتا ايكغيك هو الديترمينون نتاع الأ نجي في الكولون نيميرو دو خاطر إيكغيك دونك الكولون نيميرو دو ونحط فيها البي نتاعك شنو هو جي أو كاري جي أن جي لنا أن ونحط في الكولون نيميرو دو جي كاري جي أن جي كاري جي نعمل الحسبة نتاعي تطلع لي زيرو. الديترمينون الدلتا إيكغيك يطلع زيرو دونك إيكغيك إيكال دلتا إيكغيك سيل دلتا تطلع زيرو كالعادة مع دلتا زد. نجي للديترمينون نتاع الأ آخر كولون نبدلها بالبي 1 1 1 1 جي أو كاري جي أن. الديترمينون يطلع لي هذا يطلع 3 في جي موان 1 دونك زد اللي هي دلتا زد سير دلتا 3 فوا جي موان 1 سير دلتا اللي هو هذا 3 فوا جي أو كاري موان جي تطلع 1 سير جي تطلع جي كاري. دونك لونسومبل دو سوليسيون نتاعي شنو إكس إيكال 0 إيكغيك إيكال 0 زد إيكال جي كاري لينيك سوليسيون تاع السيستم هذايا. سي كلير دي لي ديبار واضح. هكا نكونو كملنا حكينا على ديترمينون مع سيستم لينيير. ان شاء الله السيونس الجايه باش نعمل فيديو على البولينوم الانتربوليسيون ديال لاغرانج خاطر مهم على الاخر وكا. بسلامه.